نهار جديد و recette جديده، واليوم un bon flan ساهل ماهل وبزاف بنين. نجيبو سيداتي طنيجره اللي ما تخلاش، نحطو فيها ليتره تاع الحليب، de préférence تاع البايط ماشي تاع شكاير باش يجي بنين. نزيدو عليها زوج مغارف تاع السكر facultatif، حبه تاع البيض. لو كان تشوفوا les coulisses تفهموا beaucoup de choses. Franchement, je suis très fière de moi، راني نفيلمي لكم ب les moyens du bord. صح، زدت عليهم l'extrait تاع la vanille، زدت deux paquets flan vanille، وجدت un caramel à sec حطيته في le bol وفي les deux assiettes. Ensuite جبت البسكوي اللي كان عندي، انا استعملت هذا الكاطو كان فيه الشيكولا، نحيت له ال fourrage وحطيته من فوقه وزدت فوقه هذاك الخليط تاع ال flan وهو سخون باش هذاك البسكوي يشرب très bien هذيك la préparation تاعنا liquide. خليت ال flan يبرد complètement وديموليتو قبل ما قدمته، وبصحتكم. Recette سهله مهله تستاهل تجربه ويبان flan مكمل قرايته. البنات اللي ما عندهمش four ما تلقاوش كامل السبه باش ما ديروش un bon dessert. بصحتكم، à très bientôt مع une nouvelle recette.